ممتازة بالشوط الاول وخطرنا اكثر من كره، لكن تعرف يعني ما اعرف شنو صار بين الشوطين وداخل المباراة صارت مشكله. انا جاي احكي لي اقرا عن حاله الطرد. حاله الطرد، انا بداية المباراة كره بعيده، فانا جاي اقرا سورة الفاتحه. تريد احكي مثل ما هي؟ يعني شلون؟ اي، بس اذا اكو الفاظ. الفاظ يعني ما تنقال هي للاعلام، ما تنقال. انا اريد اعرف للمشاهد التفاصيل. والمشجع. بس لا تحكي هاي الالفاظ. ما هي هاي اللي ازعجتني، يعني اول ما حكى، اول ما دخلت قال لي على ابوك ابو الجوهيه. زين، انا شو عليه بالجوهيه؟ انا لاعب. منو هذا؟ هذا؟ هذا بالكرات هو اللي يمكن من ادارة الزوراء دازينه، واكثر من حارس هو مسويها وياه، وانا ما عليه بكل شيء. انا عليه داخل الملعب، جمهور الزوراء غلطوا عليه وهاي، بس ما اتدخل، احترموا جمهور الزوراء، جمهور لك انا جمهور عظيم جمهور الزوراء. بس انا حتى من سويت هاي الاشارة مال الحذاء يعني مو على جمهور الزوراء، جمهور الزوراء غلط عليه الشوط الاول من ملوا كله على راسي كلهم وكلهم كل احترام وتقدير، بس لكن شخص داخل الملعب يجي يم العمود يقول لك انت ما تقرا الفاتحه. هاي الكلمه. اي، ما اعرف، يعني هي هاي تاذيك ويغلط على ابوك ويعفط لك، ويجي كابتن سالم يعطيني انذار اصفر. كابتن سالم، ترى هذا جالب الكرات ما يصير، هذا بصفك، يعني باعتبار لاعب وياك جاي يغلط عليه، لازم يتبدل. هذا هو عبال انا اخر لو انا ما اخر لا كره ولا شيء، الحمد لله والشكر، مو من طبعنا هذا. جاء الكره الثانية ما ادري هم غلط وظل يهوس وهاي يأشر عليه جانب بالحذاء. الكرات. اي، قام يأشر عليه بالحذاء ويسوي لي هيك وقام يرقص. انا ما بس سويت هيك، رفعت تكرم ما يعني بس وخرت الطين من الحذاء، يعني هو عبال يقصد انا على الجمهور. لا الله شاهد ابد، ولا الجمهور غلط عليه الشوط الاول غلط يمن، يمكن سمعت انتم ما كلها اخلي ايدي على راسي والله يوفقكم. هذا اللي صار. شنو اللي طالبه هسه؟ أنا ما طالب أي شيء، بس خلال كلامك انه انت انظلمت اليوم. اكيد انظلمت، ظلمني كابتن سالم. كابتن سالم يعني ما اول مرة اشوف انا هيك، يعني انا جاي اشرح لك الحاله، والكره كره ركنيه، تروح تقول لاعب الركنيه والحارس طالع من الجول، يعني شلون تصير هاي؟ ما اعرف انا غير مثلا الحارس اللي يثبت المرمى اللي تقول العب، صح لو لا؟ بس الحمد لله والشكر. بعد الحكم انا غلط على ابوي، يعني انهاريت، يعني ما قدرت، انا غلط على ابوي، يعني ابوي متوفى، ما اي واحد ابوه متوفي ما يقدر. الله يرحمه ان شاء الله. الحمد لله على ويجعل كل مأواه حال، الحمد الجنة. لله على كل حال.